سلام الله عليكم. اليوم الموضوع ديالي على الطربوش المغربي، فاس كما يسميه الأتراك. الطربوش المغربي ظهر في المملكة المغربية ثم انتشر في الدول العربية التي كانت تابعة للأتراك وبما في ذلك العثمانيين، لكن المؤرخون العثمانيون والأتراك يعترفون بأن الطربوش ما هو إلا مغربي صرف، وأنهم انتشر في هذه ما عدا دولة واحدة كانت تابعة للأتراك، وهي كما تعرفون جارتنا التي ترفض أن تعترف بعراقة هذه المملكة المغربية التي تجاورهم، بل أنهم يفضلون أن ينسبوا كل تراث مغربي إلى العثمانيين. بطبيعة الحال ما يقدروش ينسبوه لنفسهم لأنهم يعلمون جيدا أنه لا تراث لهم، لأن لا يعقل أن يكون هناك تراث في دولة لم تكتسب تراكمات تاريخية كان عندها فترات طويلة من الاستعمار. ما كنقولوش استعمار في مناطق جزئية بل مناطق كلية تم استعمارها. لهذا السؤال قبل ما نجيب لكم فيديوهات ديال المؤرخين ودلائل وحده وجوج وثلاثة على أن الطربوش مغربي، بغيت غير نسولهم واحد السؤال عن متلازمة ستوكهولم. هل تعانون من متلازمة ستوكهولم؟ يعني تحبون جلادكم لأنكم تقدسون تركيا بطريقة غريبة جدا، تنسبون لها كل تراث مغربي. هل نسيتم تجربة الخازوق التركي؟ الخازوق التركي العمود من الحديد الذي كان يستعمل للتأديب، بل للتأديب. إذا فهذا هو الخير ديال المغاربة اللي أكرموكم ويعني ساعدوكم. تجربة الخازوق التركي تجربة مريرة، لكنكم تقدسون الأتراك دون أن ننسى مرحلة غلمنة أطفال الجزائر، تحويلهم إلى غلمان وإرسالهم مع القراصنة في السفن لخدمتهم. أطفال 12 سنة كان يتم جمعهم بالمئات وإرسالهم مع القراصنة لخدمتهم ولأشياء أخرى، يتم تسليمهم للقراصنة والبحارة الأتراك لخدمتهم ولأشياء أخرى، لدرجة أن السلطان العثماني أصدر فرمانا يقول فيه بالنسبة لدوك البحارة كيعطيهم لأنهم كانوا كيجيبوا ليه خيرات كثيرة، قال لهم إذا طال السفر جاز لكم إتيان الذكر، بفتوى شرعية وبفرمان سلطاني، وهذا الشيء مذكور في مذكرات خير الدين بربروسا. المهم شوفوا الفيديوهات اللي كتكلم على الطربوش وللحديث بقية. Daha çağdaş olmasını istiyordu. Dışından da fes ithalatı arttı. Zamanla fes bir İslam giysisi haline geldi. الطربوش كان موجود في الجزائر وفي كل مناطق اللي كان فيها الوجود العثماني. شمال افريقيا تقريبا كلها هناك طربوش تونسي جزائري المغربي يختلف نوعا ما نوال. لكن التونسي والجزائري احنا جبناه من عند العثمانيين للمغرب، انتقل عن طريق الجزائر. حشمي على أعراضك شوية، لا عليه الشيطان شوية. تقدسون الأتراك بشكل غريب جدا. حقا عرفنا بأنهم استعمروكم 4 القرون، حتى أنهم مسحوا لكم الهوية ديالكم تماما، واللي بقى كملته فرنسا واحد 6 ديال القرون بدون هوية. فهذا ما كيعطيكمش الحق أنه تنسبوا لها تاريخ المملكة المغربية العريقة. خاصكم تعرفوا بأن احنا المغاربة كنا عندكم قبل من الأتراك، لأنكم كنتوا تابعين للعاصمة مراكش وفاس خلال عهد المرابطين والموحدين والمارينيين إلى آخره. تراثنا جا عندكم وماشي من عند العثمانيين. اقتنعوا وبلعوها بأنكم تجاورون مملكة مغربية عريقة ألقت بظلالها عليكم وصدرت لكم بعض تقاليدها التي تمسكتم بها. شديتوا فيها شدة العمى في الظلمة، بغيتوا العمارية، بغيتوا الله يبارك في عمر سيدي، بغيتوا مولاي السلطانية العلوي، ولا ماشي ديال المملكة المغربية. بلعوها، راكم تابعين لينا شئتم أم أبيتم، وهذا راه واقع لا يمكنكم تغييره. ونعم للغزو الثقافي المغربي لكم ولكل دول الجوار وكل الدول العربية اللي دخل لها القفطان ودخل لها الطربوش ودخل لها، وباعترافاتهم ماشي باعترافاتنا احنا المغاربة، لأن غتكون شهادتنا مجروحة. اسمع الفيديو. Fas'ın Fes şehrinden çıkmadır. Minel kadim Fas'ta bu Fes kullanılır. İstanbul'a gelince biraz yükseltildi. Buna İstanbuli derler. Bütün dünyada Morokko adıyla bilinen ülkeye Türkiye'de Fas denilmesinin sebebi de Osmanlı dönemindeki başkentinin Fes şehri olmasıdır. Osmanlıların 19. yüzyılda resmi kuruluşlarda kamu görevlileri tarafından giydikleri Fes denilen şapkada bu ülke üzerinden
واللي عرف توجهاته الإصلاحية بعدة إجراءات لتحديث الإمبراطورية العثمانية خصوصا الجيش من حيث الأسلحة والأزياء، وأصدر قرار سنة 1827 بأن يكون الطربوش هو غطاء الرأس الرسمي للقوات العثمانية. ومن جهة أخرى قرر السلطان محمود حظر ارتداء العمامة لأنها تميز على أساس الهوية وبالتالي تتسبب في التفرقة بين الأفراد في المجتمع، ولذلك وفي عام 1829 تم حظر ارتداء العمامات على جميع الموظفين الرسميين في الدولة العثمانية وجميع أصحاب المناصب حتى بين المدنيين، واستبدلت بغطاء الرأس الجديد اللي سمي وما زال يسمى في اللغة التركية فيس، نسبة إلى مدينة فاس في المغرب، واللي كان بيتم فيها استخراج الصبغة الحمراء من نبات التوت القرمزي لصباغة الطربوش باللون الأحمر. القوات البحرية العثمانية هي من أدخلته إلى الإمبراطورية العثمانية تأثرا بدول المغرب أثناء الحملات البحرية هناك. سمي غطاء الرأس الجديد ده فيس في التركية زي ما ذكرنا، سمي في اللغة العربية طربوش نسبة إلى الكلمة الفارسية سيربوش واللي معناها غطاء. رئيس الراحل جمال عبد الناصر بعد ثورة 1952 بإلغاء الطربوش، لأنه كان شايفه إن هو يعني نوع من التسلط وبيأيد الناس كده في اللبس بتاعهم، فراح شايله خالص. الطربوش بعد كده أصبح من الزمن الجميل، لما بنشوفه في أي مكان بنحس كده لما بنلبسه إن إحنا دخلنا الزمن ده وعشنا فيه ولو للحظة. حضرت الصلاة يا عباد الله. الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي منذ صغر الحسن الثاني وهو مولع بالسياسة في سن 13 وجد نفسه في ختام هذا الفيديو كنقول الحمد لله على نعمة الأرشيف. أرشيف المملكة المغربية الغني بالوثائق والكتب والمصادر التاريخية والمراجع وحتى الفيديوهات اللي كتبين الصور ديال ملوكنا وديال الشعب المغربي دائما هو حاضر مع الطربوش الفاسي، الطربوش المغربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.